FM. الكلمة ليك. التصرف اللي صار في شورب انت ماكش معاه لانه العنوان شورب، donc يلزم يلتزم بمسيره شورب. يلتزم bien sûr، تسميت على شورب. تو فما فيلم مثلا على راي تشارلز. نعم، تاريخ ولا تاريخ. راي تشارلز عمل كيما معناتها عملوا بحث كامل في حكاية في تاريخ راي تشارلز، كيف كان صغير، كيفاش طاح في حب يمنع خوه وطاح في البطيه نتاع الماء وعماه معناتها الى اخره. والفكر يجيب. voilà، bien sûr. اذا انت tu veux émettre. فهمها لي النقطة دي، خلي السادة المستمعين يفهموها، فهمني. خاطر تولي تركب حكايات ومواضيع على علي شورب مع عشاش وما عملاش وغالطه. وغالطه. غلط. ينجم خوه يبدا يتفرج يقول انا توا يقول هذا مش خويا. راهي ما صارتش. مش خويا. كي نقولوا له باهي، كي نقول له انا كمخرج نقول له راه نحن عملنا اقتباس وبرا رانا تصرفنا. لا لا، غلط. ما تسميش علي شورب. ما تسميش. سميه علي. لا، لانه علي بن صالح. مهم راه. تولي ما تسميش شورب. ما تسميش شورب. ما عندكش حق باش تسميه شورب. يا اخي جاك مسرين اللي معناتها le fameux معناتها فيلم هذا. ils ont transmis sa vie. bien sûr، معناتها كل بحذافيرها. Cap FM. الكلمة ليك.